تعتبر مفرزة القوات الخاصة القتالية الأولى التابعة للجيش الأمريكي جزءاً من قيادة العمليات الخاصة بالجيش الأمريكي المعروفة باسم قوة دلتا. دلتا فورس هي واحدة من أفضل القوات الخاصة تدريباً وأفضل تجهيزاً وتمويلاً في العالم اليوم. تتمتع دلتا فورس بجودة عالية وإمكانية تنقل عالية، مما يمكنها من الحصول على إمكانات نشر متنقلة في أي وقت وفي أي مكان. مهمتها الرئيسية هي التعامل مع الأنشطة الإرهابية في جميع أنحاء العالم، وهي واحدة من أقوى قوى مكافحة الإرهاب في الولايات المتحدة. يتم أيضاً اختيار دلتا فورس من النخبة، ويتم تجنيد الطاقم الرئيسي العام من القوات الخاصة للجيش الأمريكي وجيش الولايات المتحدة. خيار آخر هو قبول متطوعين من القوات البرية الأخرى. هؤلاء الأشخاص عموماً هم نخبة من القوات الخاصة لدلتا في وحدات مختلفة، والاختيار صارم للغاية أيضاً. من بينهم يجب عليهم أولاً اجتياز الاختبارات القياسية، مثل عمليات الضغط والجلوس والجري لمسافات طويلة لمسافة 3 أميال. بعد اجتياز الاختبارات القياسية، سيقومون أيضاً بإجراء العديد من عمليات حمل الأوزان. بشكل عام، بعد كل إتمام لهذا النوع من الجري الاتجاهي لمسافات طويلة، سيزداد الوزن في المرة القادمة، وستزداد المسافة، ولكن سيتم تقصير وقت الانتهاء. في المرحلة الأخيرة من اختبار اللياقة، يتم إكمال مهمة حمل 45 رطلاً وحتى 40 ميلاً. بعد الانضمام بنجاح إلى قوة دلتا، ستكون هناك فترة تدريب تجريبية مدتها 6 أشهر. في ذلك، يجب أن يكون بارعاً في استخدام مختلف الأسلحة الخفيفة، وتشغيل مجموعة متنوعة من المرافق الميكانيكية، وقيادة مختلف المركبات والدبابات والمركبات المدرعة وغيرها من المعدات. يجب أن يتمتعوا أيضاً بمهارات مثل المصارعة والقتال وتسلق الصخور. بالإضافة إلى ذلك، يجب أن يكون لديك خبرة في مجالات أخرى. بالإضافة إلى ذلك، فإن التدريب البدني مطلوب أيضاً، وسيسبحون مسافة 100 متر بدرع كامل، ثم ينفذون مسيرة سريعة بطول 18 كيلومتراً. بعد استراحة لمدة 2 ساعات، يمكنك السير لمسافة 74 كيلومتراً عبر المنطقة البكر ببوصلة وخريطة فقط. من التدريب البدني، يمكن ملاحظة أنه يكاد يكون شيطانياً، وبالإضافة إلى ذلك، يلزم إجراء اختبارات نفسية صارمة. بعد ذلك، يجري مقابلات بناء على الخصائص النفسية لكل شخص. كانت لجنة الممتحنين للمقابلة مكونة من مدربي دلتا، بالإضافة إلى علماء النفس ومعلمي التوجيه، وطرحوا على كل شخص عدداً كبيراً من الأسئلة لتحليل أنماط تفكيرهم وردود الفعل. تهدف هذه المرحلة إلى جعلهم يتعبون من التأقلم، وذلك لاختبار مقاومتهم للتوتر والنوعية العقلية. هذا هو اختيار النخب من بين النخب، والأفراد المختارون منهم يتمتعون أيضاً بقدرات قوية، وهؤلاء الأشخاص لديهم بعض المهارات الخاصة عند اختيارهم. تم تشكيل قوة دلتا في عام 1977 من قبل العقيد بالجيش الأمريكي تشارلز بيكوفيتس. عمل تشارلز بيكوفيتس كطالب متحول في الخدمة الجوية الخاصة بالجيش البريطاني. بعد عودته إلى الوطن، قدم بيكوفيتس تقريراً إلى الجيش الأمريكي على أمل إنشاء قوة نخبة صغيرة مخفية، ويجب أن يكون الأعضاء بارعين في مهارات خاصة مختلفة. لكن في البداية، لم يهتم المسؤولون التنفيذيون بالحكومة والجيش، حتى أدركوا لاحقاً أن هناك هجمات إرهابية في جميع أنحاء العالم. ثم رأوا أن دولاً مختلفة بدأت في بناء قواتها الخاصة لمكافحة الإرهاب لمواجهة الهجمات الإرهابية المحتملة. لذلك البنتاغون والمسؤولون التنفيذيون في الجيش المعينون بيكوفيتس يجمعون وحدة بمفهوم جديد. خدم بيكوفيتس كطالب منقول في فوج الخدمة الجوية الخاصة 22 بالجيش البريطاني. لذلك، تأثرت حالة البناء وأساليب التدريب والتكتيكات في ذلك الوقت بفوج الخدمة الجوية الخاصة بالجيش البريطاني. اختارت قوات دلتا الخاصة في بداية الفترة متطوعين للدخول.
وبدأت لاحقا في إضافة بعض إجراءات الاختيار الخاصة. لم يتم الاعتراف بها رسميا من قبل الجيش كقوة قادرة على تنفيذ المهام حتى عام 1979. وفي تشرين الثاني نوفمبر من نفس العام تم تنفيذ العملية التي أطلق عليها اسم إيجل كيلو. وتعرضت المروحية لحادث أثناء المهمة واضطرت إلى إجهاض العملية وفشلت المهمة. ومع ذلك بسبب فشل هذه المهمة تم إنشاء فوج طيران العمليات الخاصة رقم نقطة 160. بعد ذلك أنشأ الجيش الأمريكي أيضا فريق سيل السادس، والذي يمكنه المشاركة في عمليات بحرية لمكافحة الإرهاب. وأنشأت أيضا قيادة العمليات الخاصة المشتركة، والتي تستخدم لقيادة وإدارة مختلف وحدات مكافحة الإرهاب التابعة للجيش الأمريكي. وتتمثل المهمة الرئيسية لقيادة العمليات الخاصة المشتركة في تصميم وتنظيم التدريب على العمليات الخاصة من أجل الاستخدام المتبادل لظروف ومعدات العمليات الخاصة وتوحيدها. تم اقتراح الأمر من قبل الجنرال تشارلي كويت. تم تصنيف معظم المهام التي شاركت فيها قوة دلتا، لذا لم تكن القوات الخاصة معروفة جيدا للجمهور في ذلك الوقت. ولكن هناك أيضا عمليات معروفة، مثل قسم عملية العدالة أثناء غزو بنما، حيث استولت قوة دلتا على الدكتاتور البنمي. وقد تم إنشاء العديد من القواعد العسكرية في منطقة قناة بنما لفترة طويلة. تشمل عمليات قوة دلتا البارزة الأخرى عملية الأفعى القطية خلال الحرب الأهلية الصومالية، وخلال عملية الحرية الدائمة وعملية حرية العراق. قامت عدة عمليات لمكافحة الإرهاب، وكذلك عملية إلغاء حالة التأهب في عام 2004 وعملية حازمة في عام 2014. وفي أكتوبر 2019 نجحت قوة دلتا في اجتياح القادة الإسلاميين. تعد معدات دلتا فوز فاخرة أيضا، مثل أحدث إصدار من جين 5 من مسدس كلوك ومسدس نقطة M1911A1. مدفع الرشاشة هو سلسلة فاصلة HKMB5 التي صممها مصنع الذخائر الألماني نقطة هيكلر وكوك. تم استخدام هذه السلسلة من البنادق الرشاشة من قبل الجيوش متعددة الجنسيات ولها سمعة عالية. تشتمل البنادق الهجومية المطابقة على HK146 وكيائس أو شرطة 25 وما إلى ذلك. وتشمل بنادق القنص بندقية قنص رايمرت نيمان إسور وبندقية قنص بارت M107 وبنادق قنص أخرى. تشمل الأسلحة المضادة للدروع M72 لواءات 4 وغيرها من الأسلحة المضادة للدروع. على الرغم من قدرة دلتا فورس، إلا أن أفعاله غالبا ما تكون غامضة جدا ونادرا ما تظهر أمام الجمهور. بالمقارنة مع الأختام سيلز، يبدو أن دلتا فورس قد تم تجاهلها. وفقاً لعقيد متقاعد، فإن أعضاء طاقم دلتا فورس هم محترفون هادئون. تتمثل استراتيجية دلتا فورس لتنفيذ المهمة في التحرك بسرعة، وكلما كانت أكثر هدوءاً كانت أكثر فاعلية. قوات دلتا الخاصة مهمتها سرية للغاية. حسناً، هذا كل شيء لفيديو اليوم. إذا كان لديك أي أسئلة، فالرجاء النقر فوق منطقة التعليق أدناه للمناقشة. إذا كنت تريد معرفة المزيد، فلا تنسى المتابعة. هذا هو حافزي. شكرا لكم جميعا على المشاهدة.